بونسوار توس، مساء الخير للجميع. مواصي ميسي عادل النحاس، معكم ميسي عادل النحاس، اورينتور دي فرنسي، موجه لغه فرنسيه. جيفو سويت اتمنى لكم رياليزي انكم تحققوا فوتر سوي امانيكم اي ادمتر وتلتحقوا وفاكولتي بالكليات ديزيري المرغوبه ان شاء الله ان فرنسي ان شاء الله. موا جي ان جراند اكسبيريونس، معكم ميسي عادل، خبرته كبيره 37 37 عام، اعتقد بالخبره الكبيره دي اريفي هنصل انصمبل معا ان شاء الله، ارياليزي في تحقيق الدرجه النهائيه ان شاء الله. معروف ان التوتال الدرجه النهائيه من 40 درجه، ديفيزي مقسمه الى 12 درجه لدي كومبرينسيون، الاثنين قطعه فهم. ما تقلقش الكلمات بتاعتها كلها من كتاب الوزاره وتقدر تجيب الدرجه النهائيه فيها ان شاء الله، يعني ما بيطلعش بره كتابه. السؤال الثاني اللي هو السيتياسيون من 9 بوان من 9 درجات، عباره عن 3 بتروا بوان ب3 درجات، و3 التانيين كل واحده منهم بدي بوان، يبقى التوتال الاجمالي كله 9، يبقى 12 و9 كده 21. ندخل على الجرامير، عباره عن 11 جمله، 9 منهم ب9 درجات و2 منهم ب4 درجات، يبقى 9 و4 13. تاني 12 قطعتين فهم، 9 مواقف، 13 جرامير. السته اللي متبقيين منهم تروا بوان 3 درجات للايميل، والايميل ده يعني بتجاوب على سؤالين 2 اجابه كامله، يعني فراس كومبليت، يعني بيبقى الجمله فيها سوجي فاعل وفيرب فاعل وكومبل ومفعول، سواء كان ديريكت اور انديريكت او غير مباشر. انا قلت اور دي انجليزي، بس في الفرنساوي عندنا كمان ممكن تقول اور واو، يعني اللي بيسمعونا وبيشوفونا لاول مره. ثاني حاجه اخر سؤال بقى اللي هو البرودكسيون والانتاج، اللي هو زي بيقولوا بقى السؤال اللي بيقف فيه الطلبه، واللي السنه دي كانوا مقررين ان هو يبقى فيه مقال في الامتحان عشان الدكاتره بيشوفوا في الجامعه ان الطلبه ما بتعرفش تكتب مقال. والله ده سهل جدا جدا جدا، انت راجل فهمت القاعده بتاعتك وحفظت كلمات المنهج بتاعك، المسي بيعرف يدربك كويس جدا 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 ازاي تعمل جمله وتنشئ جمله كومبليت، جمله كامله ان شاء الله، وجمله ايه كوريكت، جمله سليمه سون فوت بدون اخطاء ان شاء الله. السنه دي لما ندرس المنهج مع بعض هتعرف ان عندك 4 وحدات. الوحده الاولى انيتيها بتتكلم عن سبور الرياضه دي سواء كانت كلاسيك رياضه تقليديه او اكستريم خطره، يبقى موضوع الانشاء بنتكلم عن الرياضه تمام كده، يبقى انا مرتاح اهو. الوحده دوزيام انيتي او انيتي دي الوحده الثانيه برضه بتتكلم عن الوجبات اللي اون مانج اللي بنتناولها، او اون برون بارجور اللي بنتناولها في اليوم، اللي هي البيتي ديجيني الفطار، والديجيني الغداء، والجوتي بين الوجبات، والديني العشاء. يبقى برضه موضوع الانشاء بتاعها سهل جدا، بقول لك بتتناول ايه وبتاكل ايه. الانيتي الوحده الثالثه بتتكلم عن ليزافونتاج، مزايا ايه ديزافونتاج وعيوب لافي الحياه على كومباني في الريف او على فيل في المدينه. سهل جدا ان انا اتناول الموضوع بكده. ثم الوحده الاخيره بتتكلم عن مواد ترانسبور وسائل النقل. انا وانت لما نكون قاعدين في كومباني ريف بتتنتقل ازاي؟ افيلوب دراجه، ابي بالقدم، ابيسكليت، خلاص. اما لو في المدينه ممكن وسائل ثانيه، اون تاكسي، اون مترو، اون تران، اون بيس، اون ترومواي، اكثر من وسيله بلي ده المويه. اعتقد كده ان شاء الله هيبقى للطلبه اللي شغاله معايا اوف لاين هيبقى يقدر عندكم على منصه الاي بي ايديو. انا مبسوط ان انا شغال هنا معاكم على المنصه دي، هتتيح لكم اللينك تدخل تتفرج على الشرح بتاع منهج ثالثه ثانوي باكثر من مره. مش هنقول بقى اللي غاب، لا لا لا، ده انا عاوز اثبت المعلومه وعاوز ادخل تاني اراجع اكثر من مره. والناس اللي عاوزه اللي هتشتغل معانا اونلاين السنه دي ان شاء الله في محافظه في الجمهوريه بتبدا تدخل على اللينك وتتابع معايا ازاي نحل اسئله على منهج ثالثه ثانوي، وهنبدا بقاعده درس واحد ونطبق عليها من اكثر من كتاب خارجي. هيكون عندك اللينك موجود ومرفوع الكتاب عندك على الشاشه، تقدر تحل معايا. ولما تعمل جروب نبقى مع بعض على الواتساب نقدر نحل ان شاء الله ونتابع سوا لاننا فاس فاس وجها لوجه ان شاء الله. ما ننساش ان الخبره الكبيره بتوصل لابسط واقصر الطرق. انا من الناس اللي ان شاء الله يعني اللي بتراسل جريده الجمهوريه وبتعمل امتحانات للجريده يعني للنشر، بتراسل اكتر من كتاب خارجي، يتم وضع الامتحانات اللي احنا بنحطها في قلب الكتاب الخارجي كنموذج للامتحان يعني، خاصه لمدرسه عبد المنعم رياض بشبين الكوم يعني. فمعاكم ان شاء الله الخبره دي تقدر نوصل انا وانت للدرجه اللي ترضيك ان شاء الله وتكون النهائيه ان شاء الله. ميرسي افو، شكرا لكم، ديتو من كير، كلكم من كل قلبي، ايمون كوراج وبالتوفيق. ميسي عادل النحاس. انا عايزه كيان معلم اللغه الفرنسيه ده كيان غير عادي، يعني انا عايزه اروح اقعد في حصه مسيو عادل عشان اشوف النموذج الحي، مش بس للغه الفرنسيه ولا تعليم اللغه الفرنسيه. انا بحسب اي طالب يقعد يتعلم منه اتجاهاته، سلوكياته، علمه، ثقافته،